تخيل نفسك في موقف كل خطوة بتكتشف فيه حاجة جديدة. بتفكر انك ماشي في الطريق عادي، بس كل شوية تكتشف ان الطريق ده مليان اسرار. كل مرة تلاقي نفسك بتبدأ القصة من الاول، لكن النهايات دايما مختلفة. تعالوا نبدأ الرحلة دي مع بعض، يلا بينا. الليل كان هادي بشكل مريب، والطريق المعتاد اللي برجع منه البيت كان متقفل علشان فيه تصليحات. والعامل اللي هناك قال لي في طريق مختصر يا بيه، لف يمين وامشي فيه هيوصلك اسرع. دخلت الطريق من غير تفكير. البداية كانت عادية جدا، لكن بعد شوية بدأت احس بحاجة غريبة. الطريق كان فاضي تماما، والضباب حوالين العربية بدأ يزيد. فجأة شجرة مميزة ظهرت جنب الطريق، وانا ما اهتمتش بيها، لكن بعد شوية لقيت نفسي قدام نفس الشجرة، وكأن الطريق بيلف حوالين نفسه. حاولت ارجع، لكن الطريق ورايا كان شكله مختلف تماما، وكأني دخلت مكان ما ينفعش ارجع منه. وانا مكمل في طريقي عادي علشان مش عارف ارجع. الطريق لقيته بيضيق عليا فجأة، والضباب حواليا زاد اكتر. ظهرت قدامي عربية مقلوبة على جنبها. قررت اوقف واشوف اذا كان حد محتاج مساعدة. وانا بقرب من العربية لقيت ورقة مكتوب فيها بخط غريب جدا: انت اخترت الطريق الغلط، الرجوع مش ممكن. حسيت برعشة في جسمي، وحاولت ارجع للعربية بتاعتي بسرعة، لكن لما بصيت حواليا لقيت الطريق ورايا اختفى تماما، ومكانه بقى ضباب ابيض كأني محاصر. وانا ماشي بدأت اسمع صوت خطوات حواليا، لكن كل ما ابص ورايا ما يكونش في حد. فجأة ظهر قدامي شخص شكله غريب جدا، جسمه كله كأنه جزء من الضباب، وبيشاور لي وبيقول لي كمل. خدت العربية وفضلت ماشي لحد ما لقيت بوابة حديد مكتوب عليها ادخل لو عايز تعرف. البوابة فتحت لوحدها، ودخلت من غير ما افكر. الطريق ورا البوابة كان غريب جدا. كنت ماشي بالعربية على طريق مليان صخور وحجارة، وفي اخره كان فيه نور قوي جدا. لما وصلت نزلت من العربية لقيت بحيرة صغيرة، والمية فيها كانت صافية جدا لدرجة مخيفة. وانا ببص للمية انعكاس وشي بدأ يتحرك لوحده، وبعدها سمعت صوت واضح بيقول لي انت هنا عشان تبدأ، بس القرار دايما في ايدك انت. قبل ما استوعب اللي حصل لقيت نفسي فجأة مرمي على الطريق القديم، وكأن كل اللي شفته كان حلم. لكن لما بصيت بعيد لقيت نفس العربية المقلوبة، والورقة اللي مكتوب عليها الرجوع مش ممكن. الغريب ان الطريق اللي خدته كان اختفى تماما. رجعت البيت وانا مش قادر انام، وكل ما افكر في اللي حصل بحس ان في حاجة اكبر مني حصلت هناك، حاجة مش هنفهمها بسهولة. تفتكروا بقى اللي حصل ده كان خيال ولا الطريق ده فعلا موجود؟ قولوا لي رأيكم في الكومنتات، واعملوا لايك لو عجبتكم القصة، لان الحكايات لسه مكملة. هستنى تعليقاتكم، والسلام.